بابا تعال شوي. بابا مستعجل. الأمر ما بقى يحمل، وأنا كمان مستعجل. خير يا بابا، شو في؟ ليك يا بابا، بما إنه كل السياسية بيورثوا أولادهم، أنا كمان بدي ورثك. ليش عندك شيء تورثني إياه؟ إيه أكيد، هذا الجنزير. جنزير؟ إيه هذا الجنزير اللي رابطيني فيه وبجروني مثل ما بدهم. مثل ما السياسية بيورثوا كراسيهم، نحن ما منورث إلا جنازيرنا. خلي لي إياك. ميرسي كتير حبيبي. لبق لي؟ لبق لك كتير. يلا بخاطرك. bye.